تعقيبا على المغنية التي غنت بألفاظ شركية كفرية في بلاد المملكة العربية السعودية، وتعقيبا على المنكرات المتوالية في هذه البلاد الطاهرة، ندائي إلى العلماء، إلى الدعاة، إلى الشباب، إلى الفتيات، إلى الآباء، إلى الأمهات: اتقوا الله عز وجل فيما منحكم من بلاد طاهرة في ثناياها الحرمين الشريفين التي تأوي إليها أفئدة العالم كله. عندكم أمن وأمان ورغد عيش. أقسم بالله وتالله ووالله أن هذه النعم تزول بمعصية الله ومحاربة الله عز وجل. أما سمعتم قول الله عز وجل عن القرية التي كانت يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون؟ أما سمعتم أن الأندلس حكمتها المسلمون والخلفاء المسلمون 800 سنة، ثم زال حكمهم بالمعاصي والفجور والمراقص والخمارات والعري؟ أقول أيها الفتيات، خاصة الفتيات: لا يغرنكم الانفتاح وأنه فتح لكم الباب، فالله سبحانه وتعالى قادر على أن يسلبكم نعمة الصحة، نعمة الأمن، نعمة الاستقرار، نعمة الأسر. اتقوا الله عز وجل قبل أن تندموا. عودوا إلى الله عز وجل، حافظوا على هذه النعم فإنها لا تدوم بمعصية الله عز وجل. نسأل الله أن يهدي الجميع.